شاهد لي هذا الفيديو وطيني رايك بيه، شاهد لي. ما غير الله وانت تدري. قل لي. سيدي انا اريد ابطل. ها؟ ابطل سيدي. ليش بطل؟ ما اخذ ثلاث نسوان سيدي وما الحق على جاسم. ثلاث نسوان؟ الله شاهد سيدي. شنو الفتنة هاي الناصري، هاي ها؟ جايب لك اياها سيدي. ايه. وانا اريد الناصري سيدي، اروح يوم ارجع يوم ما الحق، ونسوان مشتاقات علي يردون طلب. ليش؟ يقول يعني جاستك ما تكفي، يعني يوم من يعني انت ما ما الحق سيدي، ما اقدر. حقك. والله ما الزم. أقدر سيدي. الزم. اجازه ما تكفي له ويشتكي عليه بالمحكمه يقول طلقني. زين، نعطيك 12 يوم، كل واحدة لها 4 ايام. زين؟ جزاك الله خير سيدي. كفن يعني؟ جزاك الله خير. يعني 5 ايام عشان تضيف. جزاك الله خير. فوق وجبتك ولا تبطل ولا عايز تبطل. سيدي انا ايه عايز تبطل. تكون انا مخلف من عند النسوان هيك؟ نعم سيدي. ايش قد شنطة عندك؟ عندي اربع بنات وولد. الله يخليهم. الله يخليك سيدي، الله يطول عمرك. كلهم بنفس البيت لو كل واحدة ببيت؟ لا، اثنين واحد ووحده بيت ابوهم قاعد سيدي. خوش. لا تدلل هاي. نعم منك سيدي، الله يطول عمرك. ان شاء الله. الله يخليك سيدي. بس هاي شيء عندك. نعم سيدي كل اليوم هسه يجيب طلب من وحده. نعم. يرفع طلب هسه وترفع عقود الزواج. نعم سيدي. ها عيني؟ نعم سيدي. وترفقهم وتجيب لي اياها. خادمك انا سيدي. لا خادم رب العالمين. الله يطول عمرك سيدي، الله يخليك. وراح اعطيك كل واحدة 4 ايام. بارك الله فيك سيدي. زين، هاي 12 يوم. الله يبارك فيك. راح نطلع على المطلوب. ويوم ذهاب. والنعم منك. على مود ترتاح، لانه تدري بعد تحتاج شيء. بس سلامتك، اريد الله يطول عمرك. خلاص ما تبطل هسه. لا سيدي هسه لا. هسه ما تبطل. مو لا سيدي. هسه ما تبطل، لا تبطل. لا بعد كافي تعطى. يلا. خير من الله سيدي. رحمة يلا سوي لي طلب وجيب لي إياه. جزاك الله خير سيدي. اللي علي دار عسل. نعم. علي.